الندم تنال أعلى الرتب فعش حياة العلماء. الحمد لله الذي رسم العباد طريق الرشد والهداية ونور بصائرهم بآيات كتابه بكل بدء ونهاية وحفظهم بهدي نبيه من شر أهل الزيغ والغواية، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم إنك إن شئت جعلت الصعب سهلا بلا اللهم صلنا سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومع الدرس السادس من دروس رسم المصحف القرآني أو علم الرسم التوقيفي والاصطلاحي ليوم السبت 1 ربيع الأول 1437 الموافق له 12 ديسمبر 2015. وكنا قد وصلنا إلى المسألة الثالثة عشر. المسألة الثالثة عشر، كنا قد سبقنا تكلمنا وقلنا أن باب المقطوع والمفصول باب المقطوع والموصول يتكون أو يحتوي على 23 مسألة. وصلنا في هذا الدرس، نصل في هذا الدرس إلى المسألة الثالثة عشر، وهي لفظ عن مع من. عن مع من قطعت في موضعين: قوله تعالى ويصرفه عمن يشاء بسورة النور، وقوله تعالى فأعرض عمن تولى عن ذكرنا بالنجم. وليس غيرهما في القرآن، ليس هناك الموضعين اللذين ذكرا في القرآن وليس غيرهما ذكر بالقطع، فقطعت عن من في هذين الموضعين وليس في القرآن غيرهما. بعد ذلك المسألة الرابعة عشر عن مع ما، يعني عن مع ما قطعت في قوله تعالى عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين بسورة الأعراف. في هذا الموضع فقط قطعت في موضع واحد، وهو قوله تعالى عما نهوا عنه بالأعراف، ووصلت فيما عداه نحو عما تعملون. ويتكلم الناظم رحمه الله عن فصل عن من وفصل عن ما، ويقول الناظم ورحمه الله في الدنيا والآخرة، لأنه زرحي يعني الشنقيطي، الإمام الشنقيطي يعني رحمه الله في الدنيا والآخرة: عمن يشاء عمن تولى عمن يشاء عمن تولى عما نهو ووصل ما سواه عمن يشاء عمن تولى عما نهو ووصل ما سواه يعني ذكر موضعين: عمن يشاء عمن تولى. قلنا أن الإمام الإمام محمد الإمام اليعقوبي يعني هو يعني يعطف على القطع عندما ذكر كلمة قطع في الأول، فلما قال عمن يشاء عمن تولى ماذا يقصد القطع، لأنه كله معطوف على القطع. بعد قال ووصل ما سواه في اللفظ الأخير أقرب المذكور وهو عما، يعني عمن يشاء عمن تولى موضعين انتهى مقطوعين. عمانه مقطوع ووصل ما سواه عما، يعني بذلك كما ذكر اللفظ. نعم. المسألة الخامسة عشر فصل، يعني كلمة حرف جر في مع ما.
في حرف الجر مع ما الموصولية بطبيعة الحال. المسألة 15 في مع ما رسمت بالقطع في 11 موضعا. رسمت بالقطع في 11 موضعا، وهي: الموضع الأول قوله تعالى: فيما فعلن في أنفسهن من معروف. الموضع الثاني بالبقرة، لأن الموضع الأول هو فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، هذا موصول. أما الموضع الثاني وهو فيما فعلن في أنفسهن من معروف فهو مقطوع، فتقدر أن تقف على في هذا الموضع الثاني، تقدر أن تقف على في اضطرارا أو اختبارا، ولكنك لا تقدر على فعل ذلك في الموضع الأول، فلا بد من الوقف اضطرارا واختبارا على كامل الكلمة في الموضع الأول. قوله تعالى: فيما فعلنا في أنفسهن من معروف، الموضع الثاني بالبقرة. ثانيا: ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات. وين هذا؟ في المائدة. وقوله تعالى: ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب. هذا في آخر سورة الأنعام. آخر سورة الأنعام قوله تعالى: ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. نهاية السورة، سورة الأنعام. في الأعراف. نعم، سورة الأعراف. الموضع الرابع وهو أيضا في سورة الأنعام: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. ملأ الموضع الأول بالبقرة، الثاني بالبقرة، لكن ليبلوكم فيما آتاكم بالمائدة، ليبلوكم فيما آتاكم بالأنعام. والموضع الثاني بالأنعام: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما. وقال الموضع الخامس: وهم فيما اشتهت أنفسهم خالدون بالأنبياء في آخر السورة. الموضع السادس: فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. اتركونه بألسنتكم في سورة النور. نعم. كتبت الموضع السادس؟ فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. الموضع السابع: فيما هاهنا آمنين بالشعراء. فيما هاهنا آمنين بالشعراء. الموضع الثامن: فيما رزقناكم بالروم. فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء تخافون كخيفتكم أنفسكم بالروم. الموضع التاسع والموضع العاشر بسورة الزمر، كلاهما الزمر. قوله: فيما هم فيه يختلفون وفيما كانوا فيه يختلفون. فيما هم فيه يختلفون وفيما كانوا فيه يختلفون. الموضعان كلاهما بالزمر. الموضع الأخير، الموضع الحادي عشر والأخير: فيما لا تعلمون.
على أن نبدل، قوله تعالى على أن نبدل أمثالكم وننشئكم فيما لا تعلمون بالواقع. الوضع الأخير قال الناظم: وفصلت أي قطعت، وفصلت فيما ب11 فيما فعلنا الثاني جاء بالبقرة. عندكم هذه، تبعوني باش نفسر لكم الأبيات، مهم ياسر. وفصلت أي قطعت فيما ب11 فيما فعلنا الثاني جاء بالبقرة، وليس الموضع الأول. فيما رزقناكم بروم مستطر، فيما رزقناكم فأنتم فيه سواء. فيما رزقناكم بروم مستطر هم فيه كانوا فيه، هم فيه كانوا فيه. الموضع اللي سبق فيما كانوا فيه أو فيما كانوا فيه، وين هذا الزمر؟ كل في الزمر. هم فيه كانوا فيه، يعني فيما هم فيه أو فيما كانوا فيه. هم فيه كانوا فيه كل بالزمر فيما أفضتم، يعني قوله تعالى فيما أفضتم فيه عذاب عظيم، سورة النور. فيما أفضتم ها هنا، ما يقصد بها هنا؟ قوله تعالى في سورة الشعراء فيما ها هنا آمنين. فيما أفضتم ها هنا يبلوكم، يبلوكم. فيما أفضتم عرفتوها بتاع النور. ها هنا شو يقصد بها؟ فيما ها هنا بالشعراء يبلوكم. وفي العجوز النصف الثاني قال معا يبلوكم معا لهم ليبلوكم فيما آتاكم إن ربك سريع العقاب بالأنعام، ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات في المائدة. ماذا قال يبلوكم معا. وأوحي، ماذا يقصد بأوحي؟ قل لا أجد، الموضع الثاني بتاع الأنعام، قل لا أجد فيما، كتبتوها ولا؟ فيما أوحي، هذاك أوحي اشتهت، فيما اشتهت أنفسهم وهم فيما اشتهت أنفسهم. ننشئكم، هي ننشئكم، أما الوزن البيت ننشئكم أي وننشئكم فيما لا تعلمون. هنعد المواضع. وفصلت فيما ب11، الموضع الأول شنو؟ فيما فعلنا ثاني بقى. الموضع الثاني فيما رزقناكم بروم مستطر هم فيه كانوا فيه 4 موضعين ولو 4. فيما أفضتم الموضع الخامس. ها هنا الموضع السادس. يبلوكم معا الموضع السابع والثامن. أوحي قل لا أجد فيما الموضع التاسع. فيما اشتهت الموضع العاشر. وننشئكم فيما لا تعلمون اللي هي ننشئكم الموضع 11 بسورة الواقع. واضح كيف؟ نعم. المسألة 16 من حرف الجر مع ما موصولة قطعت في 3 مواضع. قطعت في 3 مواضع، يعني قطعت في 3 مواضع ووصلت فيما عدا ذلك موصولة. قطعت في 3 مواضع. الموضع الأول فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات في سورة النساء. وقوله تعالى هل لكم مما ملكت أيمانكم، هل لكم مما ملكت أيمانكم من شركاء، جي بعدها فيما رزقناكم منفصلة أيضا. هل لكم مما ملكت أيمانكم بالروم. الموضع الثالث في آخر سورة المنافقون وأنفقوا مما رزقناكم من قبل أن يأتي أحدكم الموت
وفي ذلك يقول الناظم مما النساء، يقول الناظم مما النساء ملكت يقينا. مما النساء ملكت يقينا. ايش معناتها مما النساء ملكت؟ يعني مما ملكت، ومعنى يقينا اي لا، يعني بدون خلاف لا شك فيه. يعني مما النساء ملكت يقينا، مما النساء ملكت يقينا، يعني مما ملكت ايمانكم. والروم ايضا، شنو هو الروم ايضا؟ يعني ملكت. فهمتوا؟ يعني الروم ايضا يعني ملكت، حتى مما ملكت ايمانكم الشركاء. مما النساء ملكت يقينا والروم ايضا والمنافقين. واضح؟ المسألة 17 كلما عما. كل مع ما، يعني في بعض الأحيان تكتب كل بمفردها وبعدها ما منفصلة عنها، ويجوز لك أن تقف اضطرارا أو اختبارا على كل في المقطوع، ولا يجوز لك ذلك في الموصول. فيجب في الموصول أن تقف على آخر كلمة. قطعت في 3 مواضع. الأول وآتاكم من كل ما سألتموه، يعني فتقدر اضطرارا أو اختبارا أن تقول وآتاكم من كل ما سألتموه. الموضع الثاني كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها، بالنساء. وقوله تعالى كلما جاء أمة رسولها كذبوه، بالمؤمنين. وما عدا هذه المواضع الثلاثة فموصول، مثل كلما رزقوا منها. ففي هذا الموضع مثلا في كلما رزقوا لا يجوز لك، بل هو خطأ جلي أن تقف على كل، فيجب أن تقول كلما ولا تقول كل. نعم. في حال وقف على الموصول الشيخ يقول لي خطأ في الرواية على كلما، مثلا كلما مثال يكون موصولا يقف على كل، يقول لي خطأ في الرواية. ايش معنى خطأ في الرواية؟ يعني بمعنى انه خطأ في قانون يعني؟ اي لا، بل هو متفق عليه. واضح. متفق موضع يعني متفق عليه اتفاق. بالأخص في كلما ردوا وكلما جاء أمة. أنا ما نحبش ندخل خاطر أنتم يعني السنة هذه يعني باش تعلم علم الرسم، يعني كمعلومات علم الرسم. وربما مرة أخرى إذا كان أردت أن تدخل في بعض الخلافات يعني هو الموضع الأول مختلف فيه. الموضع الثاني والثالث يعني باتفاق. فالمختلف فيه قد يجوز لك، لكن في قراءة نافع مثلا، بارك الله فيك على السؤال، يعني في قراءة نافع مثلا لا يجوز لك أن تقف وآتاكم كل ما سألتموه على المشهور على الوجه الصحيح، بل هذه المواضع الثلاثة تقدر أن تقول في ما صح في رواية بقراءة الإمام نافع هي موصولة باتفاق. وآتاكم موصولة عن نافع من كل ما سألتموه. لا مقطوعين، لا أقصد القطع. أقصد القطع مقطوعة 3 مواضع. قال الناظم من كل ما سألتموه ينفصل، من كل ما سألتموه ينفصل
لأنه ظرفية لم يحتمل. وشهر القطع لدى الأئمة في كل ما رد وجاء أمة. يعني الموضع الأول ينفصل عند يعني المعمول به بقراءة نافع، والمشهور في القطع لدى الأئمة في كل ما رد وجاء أمة. بالنسبة للشواهد عندكم إن شاء الله. المسألة 18 كي مع لا، يعني كي لا أو لكي لا. ذكرت كي لا في القرآن في 7 مواضع. يعني كي مع لا وردت في القرآن الكريم في 7 مواضع، فرسمت بالقطع في 3 مواضع. ثم 3 بالقطع والأربعة أخذت بكي، الأربعة الأخرى بالوصف. يعني ذكرت كي في القرآن كي لا في القرآن في 7 مواضع، فرسمت بالقطع في 3 مواضع. والأول موضع الأول لكي لا يعلم بعد علم شيئا، سورة النحل. الموضع الثاني لكي لا يكون على المؤمنين حرج، سورة الأحزاب فيها موضعان. الموضع الأول هو لكي لا يكون على المؤمنين حرج، هذا مفصول. والموضع الثاني هو كي لا يكون عليك حرج، يحكي على النبي صلى الله عليه وسلم. كي لا، هذا كان مفصول. ماذا القطع في 3 مواضع لكي لا يعلم بعد علم شيئا بالنحل. الموضع الثاني لكي لا يكون على المؤمنين حرج بالأحزاب. والموضع الثالث كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم، هذه مفصولة كي لا. وبالوصل في الأربعة الأخرى قوله تعالى لكي لا يعلم من بعد علم شيئا بالحج، لكي لا يكون عليك حرج. الموضع الثاني بالأحزاب لكي لا تأسوا على ما فاتكم بالحديد، لكي لا تحزنوا بآل عمران. واضح؟ نعم. قال الناظم ذكر القطع وقطع لكي لا أول الأحزاب، وقطع لكي لا أول الأحزاب كالنحل والحشر لدى الكتاب. أو لدى الكتاب، يعني في الكتاب القرآن، أو الكتاب بمعنى الذين كتبوا أو الذين كتبوا الرسم، والحشر لدى الكتاب الذين كتبوا أو لدى الكتاب أي في القرآن.
قالوا إذا أطلق الكتاب في علوم الشريعة وفي يعني فقه والمراد به القرآن، أطلق يعني بنطق الخروج كتاب فلان. عندما يحكى في الشرع يعني في الفقه يقول لك هذا من الكتاب أو الدليل من الكتاب، فالمقصود به القرآن. وفي النحو علم النحو إذا قيل هذا من الكتاب المقصود به هو كتاب سيبويه، لأن الإمام السيبويه ألف كتابا في النحو وسماه الكتاب. كتاب سيبويه المعروف اسمه الكتاب. فعندما يطلق في علم النحو يقول لك هذه القاعدة ذكرت في الكتاب، أو هذه المسألة ذكرت في الكتاب، فليس المقصود القرآن، المقصود به كتاب سيبويه. نعم. المسألة 19 لام الجر مع مجرورها. لام الجر مع مجرورها قطعت لام الجر عن مجرورها في 4 مواضع. قطعت لام الجر أي حرف الجر عن مجرورها في 4 مواضع. الأول قوله تعالى فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا، يعني مش فما هي أصلا لهؤلاء لا منجر، لكن هذه فما لي. وتصبح بمعنى ما له. فما لهؤلاء القوم أي ما لهم. هم يقولون يعني فصل لام الجر عن مجرور يعني تعبير عام على الكلمة وكذا، أما هو المعنى غير المعنى الآخر. فما لهؤلاء القوم بالنساء، فما للذين كفروا قبلك مهطعين بالمعارج، ما لهذا الكتاب بالكهف، وما لهذا الرسول في القرآن، ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق، ووصلت بمجرورها فيما عدا ذلك، نحو قوله تعالى وما لأحد عنده من نعمة تجزى. نعم. فما لهؤلاء القوم فما للذين كفروا ما لهذا الكتاب ما لهذا. ولذلك يقول ابن الجزري فما لهذا والذين هؤلاء، فما لهذا والذين هؤلاء، فما لهذا يقصد بهم الزوج هذا الكتاب وهذا الرسول. فما لهذا والذين شخص بها الذين، فما للذين كفروا. حتى الإمام اليعقوبي كأنه هكذا يعني يفضل لفظة ابن الجزري فما لهؤلاء فما لهذا والذين هؤلاء، ووصل بالمجهول في معنى ذلك نحو ما لأحد عنده. كمان تممت. نعم. قال الناظم وما لهذا والذين هؤلاء، يعني نفس التعبير بتاع ابن الجزري بالضبط لأنه سهل يسهل. وما لهذا المقصود بها وما لهذا شنو؟ ما لهذا الكتاب وما لي للذين كفروا. لا، وما لهذا المقصود بها وما لهذا ما لهذا رسولي وما لهذا الكتاب وما لهذا والذين، فما الذين كفروا وهؤلاء فما لهؤلاء إلا قوم يكادون يفقهون حديثا. وما لهذا والذين هؤلاء، يقول ابن الجزري بعد تحين في الإمام صل ووهو إله.
وهنا قال وما لي هذا والذين هؤلاء قال ابن أم دون يا ابن أم لا. هنا ذكر لفظة ذكرتها في المتفرقات، ذكرتها في آخر الكتاب، لكن هو يعمل دليل الفعل هي قوله تعالى قال ابن أم إن القوم استضعفوني. قال ابن أم إن القوم استضعفوني وكادوا يقاتلونني. في أي سورة؟ في سورة الأعراف. كيف تكتب؟ كما مكتوبة قال ابن أم. أما يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي، كيف تكتب؟ كما مكتوبة هنا. واضح؟ ماذا؟ وما لي هذا والذين هؤلاء، شنو يقصد؟ ماذا يقصد؟ ماذا يقصد؟ القطع. يقصد القطع. اعطف عليها شنو؟ قال ابن أم. ايش معناها قال ابن أم؟ بالقطع، يعطف على القطع. دون يا ابن أم، ايش معنى دون يا ابن أم؟ يعني يا ابن أم بالوصف. دون يا ابن أم، دون يا ابن أم لا. وما لي هذا والذين هؤلاء قال ابن أم دون يا ابن أم لا. واضح؟ هذيك تكتب قال ابن أم. وقبل نحن أحد الشيوخ الشيخ أحمد عيسى رحمه الله يبارك فيه في جامعة سبحان الله كان يقول لنا في اللوح، في حصة اللوح يقول يا ابن أم الحروف متلمة. كان وقتها يعلموا عن برشا تعبير باش يسهلوا هما، وهذاك يعني التعبير بتاعهم، فهم يحبوا يسهلوا. يقول يا ابن أم الحروف متلمة، يعني الحروف كلها متلمة في كلمة واحدة مع بعض، ملمومة يعني. يقول يا ابن أم الحروف نعم. وما لي هذا والذين هؤلاء قال ابن أم دون يا ابن أم لا. المسألة 20 يوم معهم قطعت يوم عنهم في موضعين فقط. قوله تعالى يوم هم بارزون. شكون تعدى على غاف واكتبها بالوصف؟ شكون في غاف؟ ها؟ كتبتها بالوصف ولا بالقطع؟ كيف كتبتها؟ مازالت في اللوحة؟ مازالت مكتوبة؟ مازالت في اللوحة؟ لازم نشوفوا ايش كتبت. يوم هم بارزون بغاف، ويوم هم على النار يفتنون. ووصلت في غيرهما، وصلت كتب بالوصل، مثل يومهم الذي يوعدون تكتب بالوصل، فيجوز لك في الموضعين أن تقول يوم اضطرارا أو اختبار، ولا يجوز لك في ما عداهما، يجب أن تقول يومهم اضطرارا أو اختبارا وليس اختيارا. قال الناظم ووجه قطع يومهم في غافر والذاريات الرفع للضمائر. ووجه قطع يومهم في غافر والذاريات الرفع للضمائر. هو قال يعني أعطاه وجه، قال لماذا قطعت في يومهم بارزون ويومهم على النار يفتنون ووصلت في غير هذه الموضعين؟ قال الرفع للضمائر، أن الضمير المتصل بيوم في الموضعين ضمير رفع، وضمائر الرفع منفصلة. ضمائر الرفع منفصلة تأتي منفصلة، فناسبها الانفصال فجاءت منفصلة. يوم هم بارزون، وضع يوم هم مش يوم هم، يوم هم بارزون. فهمتوا كيفاش فهمتوها؟ مش يوم هم يعني كان بالإضافة يعني، لا، يوم هم بارزون ويوم هم على النار يفتنون. فهمتوا؟ يوم هم بارزون ويوم هم على النار يفتنون. الأخرى يومهم الذي
فهمتوا؟ وأول هذاك علاش قال ووجه قطع يوم هم في غافل والذاريات الرفع للضمائر. ضمائر منفصلة هم وهن وهو يعني منفصل، ضمائر اسمها أصلية ضمائر منفصلة. المسألة 21 أين مع ما؟ أين مع ما؟ شكون يذكرني بك الرمز نتاع أين اللي ذكرناه، يعني التعبير اللي ذكرناه في اللغة، شكون يعرفه؟ قلنا مرات أينما باتصال، أينما قلنا مرة في اللوح أينما باتصال مفولة ميم فاء واو لام، ميم وفاء واو ولام، ما ننسى والفاء فليقاتل والواو والله فضل واللام لئن لم ينتهي المنافقون. يعني ما ننسخ اللي هي الموضع الأول قوله تعالى فأينما تولوا فثم وجه الله، فأينما تولوا فثم وجه الله بالبقرة. كما موضع آخر بقرة منفصل مثلا ولكل وجهة وموليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، ذلك لا منفصل. فأينما تولوا فثم. الموضع الثاني أينما يوجهه لا يأتي بخير، هذا تلقوه في ربع متاع والله فضل. هاي الموضع الثالث أينما تكونوا يدرككم الموت بالنساء، وقوله تعالى أينما تقفوا أخذوا وقتلوا تقتيلا. وين؟ بالأحزاب تلقوها فيه فإن لم يأتي المنافقون. ولهذا مفولة ما ننسى فليقاتل أو لا ما ننسى فليقاتل والله فضل لئن لم يأتي المنافقون. وبالقطع فيما عدا ذلك نحو أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا، أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا وغيرها من المواضع. وبالقطع فيما عدا ذلك نحو أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. نعم نعم كملت أكملته. قال الناظم ومع يوجهه، عشان يحكي هذا ومع يوجهه تولوا أينما، ومع يوجهه تولوا أينما يعني أينما مع لفظ يوجهه تولوا، يعني أينما يوجهه فأينما تولوا، أينما تولوا وين؟ فأينما تولوا فثم بالبقر ويوجه أينما يوجه كأخذوا. شو يقصد بأخذوا؟ الأحزاب أينما ثقفوا، أينما ثقفوا أخذوا. تعرفوش علاش ما قالش ثقفوا؟ علاش ما قالش ثقفوا مثلا؟ هو شو الكلمة تو الأخرى قال أينما تولوا، أين تولوا هي الكلمة اللي تجي بعد أينما ولا ويوجهه أينما يوجهه أيضا الكلمة اللفظ اللي يجي بعد أينما. علاش قال في الأخرى أخذوا؟ هي أينما ثقفوا، علاش ما قالش ثقفوا؟ لإخراج الموضع الآخر. لا إله إلا الله. ثم موضع آخر أينما ثقفوا، لا هذا بتاع الأحزاب أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا. أخذوا أينما ثقفوا مع أخذوا
أينما ثقفوا. نسيت الموضع. لا هذيك هي الموضع هذا، أينما ثقفوا أخذوا وقتلوا تقاتلا، هذا متصل. علاش هو قال أخذوا؟ لأن ثقفوا فيها موضعين، ثم أينما ثقفوا ردوا إلى الفتنة وركزوا فيها. لا هذيك كلما ردوا. أينما ثقفوا إلا بحبل. بارك الله فيك. أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس. سورة آل عمران هذاك منفصل رد بالك. علاش هو ما قالش؟ قال يوجهه تولوا أينما يدرككم، زاد حتى يدرككم يعني أينما تكونوا يدرككم الموت. هنا ربما ذكر يدرككم لأن يعني ربما لوزن البيت ربما، لكن حبيت أقول لماذا قال كأخذوا لإخراج ثقفوا الأخرى. لو قال ثقفوا يعني الأخرى ما عندهاش، لو يجيب تكون ولا يجيب يدرككم كيف معناتها ما عندهاش يعني ما فماش التباس. أما لو قال هنا ثقفوا وقع التباس، فقال أخذوا معناها أينما ثقفوا أخذوا ليخرج أينما ثقفوا إلا بحبل من الله. هذا منفصل. ومع يوجهه تولوا أينما كأخذوا يدركهم لن يفصل نعم. المسألة 22 أن مع لو. الناظم لم يذكرها في المتن لأنها بالقطع، لأنها بالقطع. المواضع الأربعة بالقطع قطعت في 4 مواضع، يعني أن لو كتبت بالقطع، كتبت بالقطع. قوله تعالى أن لو نشاء وصبناهم بذنوبهم بالأعراف. والموضع الثاني أن لو يشاء الله لهدى الناس جميعا. والموضع الثالث في سورة 7 أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين. تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب. الموضع الرابع في سورة الجن وأن لو استقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا. الموضع الأخير هذا فيه كلام، يعني هناك مقال، لكن هنا يعني المعمول به القطع في المواضع الأربعة التي ليس غيرها في القرآن، ليس غيرها في القرآن. خلاف قوي شيخ الأخرانية أن لو استقام. لا بالقطع المعمول به في قراءتنا بالقطع. لا بالقطع. فيها قول، أما المعمول به هو القطع. واضح؟ الموضع الأربعة بالقطع، ما معناش موضع بالوصل. أن لو ما ثماش وصل في القرآن. أن لو نشاء، أن لو يشاء، أن لو كانوا، أن لو استقاموا. المسألة الثانية 23. المسألة 23 هي فيها كلمات متفرقة، كلمات متفرقة. اتفقت المصاحف على رسم الكلمات الآتية بالوصل. اتفقت المصاحف على وصل الكلمات الآتية بالوصل. يا ابن أم بطه، نعم، ربما، يعني ما تكتبش أو ربما ما تكتبش ربما، لا ربما. نعم ما تكتبش نعم ما. كأنما أيضا ما تكتبش كأن ما. وكأن لا تكتب وي وبعد كأن. ولأنه في القراءات هناك يعني فيها قراءات كالوقف على جواز الوقف عند بعض القراء على وي، يقول وي كعند
البصري مثلا يقف على ويك، ثم من يقف على ويك، على الكلمة ويك وبعدها أن، أو وي مع كأن، هذا خلاف لا يعنينا، هي تكتب بالوصل. ويكأن ويكأنه هي القصص. مهما ما لا تكتب ما لا تكتب مهما، يومئذ لا تكتب يوم وبعدها إذن، حينئذ لا تكتب حين وبعدها إذن، كالوهم هي كلمة مع بعضها. وكالوهم وزنوهم وكالوهم مصلين، هكا ولا؟ وكالوهم وزنوهم مصلين. تعرف شنو القطع؟ يقول لك يعني شنو القطع اللي ممكن يوقع فيها؟ هي بالوصل ولا؟ كالوهم، كالوهم. شنو الفرق بين القطع والوصل؟ طبعا تقول لي الهم هي سواء قطع والوصل لها وحدها هي. شنو الفرق بين القطع والوصل؟ جواز الوقف او العدم بالضبط. حاجه اخرى اسمع. الف تاع شو؟ بارك تاع جمع كالو. بارك الله فيك. هي الالف تاع الف الفرق تاع الفرق بين المفرد والجمع. يعني لا تكتب كالوا كما كفروا بالالف على انها مفصول، يعني كالوا وحده وهم وحده، لا، كالوهم بدون الف، ووزنوهم بارك الله فيك. وكذلك ال المعرفه، ال التعريف لا تكتب ال وبعدها يعني الكلمه، لا تكتب موصوله. ممن ما عندناش من عندنا مما، اما ممن لا. وايضا ان مع لا في قوله تعالى الا تنصروه. ايش معناتها ان مع لا؟ جاءت بالوصف في جميع القران كما الا تنصروه. واحرف الفواتح المقطعه كلها موصولة. ألف لام ميم كلمة واحدة، طاسيم كلمة واحدة، كاف ها يا عين صاد كلمة واحدة، حاميم كلمة واحدة، باستثناء العين من الشورى فتصنع عن الميم. لا تكتب حاميم عين سين قاف مع بعضها، تكتب حاميم واحدة عين سين قاف. يعني مش كما كتبت ها كاف ها يا عين كتبت كلها مع بعضها، لا، هذا الموضع الوحيد اللي هو تكتب حاميم. كما نقطة خطأ في حاميم عين سين قاف. وبالقطع في قال بناهما بالأعراف، يعني بالاتفاق تبدو الكلمات نعم وصف. شيخ من كيفاش نفرقوا بينها هي من خاطر انا دائما تكتب بالوصف. كيما بالوصف ما عندناش بالخطأ، عندنا مما يليك مما رزقناكم ولا مما ملكت، ما عندناش ممن منفصل، هذا بالاتفاق. من مع من متصل دائما، واضح؟ وإن لا بخلاف أن لا، أن بالفتح أن لا مع 11 موضع كالموضع الأخير اللي هو بتاع الأنبياء وكذا. أما إلا إن مع لا متصلة دائما. شكون مازال ما كتبش؟ كملتوا؟ عملت خلاصة في المقطوع الموصول اللي بديت به أنا هو انتهاء باب المقطوع الموصول. اللي بدينا به في الأول أنا تبعت المتن، تبعت النظم بتاع الشيخ فذكرنا المواضع، لكن للأسف يعني بديت في القطعة، بديت في التلخيص، بديت فيه التلخيص ولكن ما كملتوش. وما عملت المواضع الأولى باش نعمل لكم جدول إن شاء الله ونطبعه كل واحد ونجيب له مطبوعة في الخلاصة بتاع باب المقطوع والموصول. الخلاصة هي
هي قلت خلاصة المقطوع الموصول وهو 23 مسألة. أنا بديتها هذه الخلاصة اللي عملتها عشان تكون نافعة. يعني أن عرفتوها، أن فيها 4 مسائل: مع لا ومع لن ومع لو ومع لا. هذه تسهل لكم يعني المأمورية. يعني أن مع لا ولن ولو لا. مع لا أتى قطعت باتفاق في 10 مواضع وبالخلاف في موضع الأنبياء والعمل على القطع. ايش نقولوا؟ يعني قطعت في 11 موضع، واضح؟ ومع لن ورسمت بالقطع على موضعين، وهما ألا نجعل لكم موعدا وألا نجمع عظاما. هكا ولا؟ بقى مع لو قطعت في 4 مواضع، ما قلنا هكا ولا؟ أن لو نشاء، أن لو يشاء، أن لو كانوا، أن لو استقاموا لاقترناته. ومع لم بالقطع في جميع القرآن. هذيك أن وضع فيها 4 مسائل. بعد مشيت الأن يعني بدينا أن، بعد مشيت الأن بالفتح الهمزة وشديد النون مع ما مسألة واحدة فيها. ليش فيها مسألة؟ فيها مسألة واحدة وهي مقطوعة في موضعين: وأن ما توعدون من دونه والباطل، وأن ما تدعون من دونه الباطل، وبالوصل في الباطل. واضح؟ بقى إن بكسر الهمزة وتشديد النون مع ما مسألة واحدة زاد قطعت باتفاق في موضع الأنعام: إنما توعدون لآت. إن الشرطية، إن عرفت أقول الشرطية؟ إن كذا. واضح؟ وفيها 3 مسائل: إن مع شنو؟ مع ما، وإن مع لا، وإن مع لا. إن مع ما، وإن مع لم، وإن مع لا. شكون يحكي لي على إن مع ما؟ مقطوعة أنا والموضع بتاع وإما نرينك بالراحة. هذا تشبيه موصول وموصول مقطوع وموصولة في معنى هذا الموضع، مثل وإما نرينك بتاع يونس. وإما نرينك بتاع يونس موصول ما فيها شنو المعنى. إن مع لم بالوصل في جميع القرآن ما عدا فإن لم يستجيبوا بهود. ومع لا أكيد جبت لكم موضوع، جبت لكم بتاع إلا تنصروه. شنو هذه؟ بالوصل في جميع القرآن. يعني إن في مع ما موضع واحد، مع لم موضع واحد، مع لا في جميع القرآن بالوصل. نعم فهمتوا؟ إن مع ما موضع واحد بالقطع، إن مع لم موضع واحد بالوصل، وإن مع لا بالوصل في جميع القرآن. زي ما كملتش ما كملتوش الخطأ. هذه تو نعمل لكم خلاصة كما حبيت نجمل الدون ترى نعمل لكم فيها جدول بإذن الله. الأسبوع القادم نجيب لكم مطبوعة ولا في اللوح أو شيء. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.